أبو عمر من العراق، تفضل. عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، يا مرحبا. حياك الله، حيا الله الشيخ عثمان سمير. مرحبا، حياك الله. حياك الله. احنا قرأت في كتاب العقائد للشيخ حسن فرحان المالكي الذي يعد نفسه من أهل السنة والجماعة في قوله: كل الحزب ولكن حزب علي كان أقل عند بيعة عمر منه عند بيعة أبي بكر الصديق، نظرا لتفرقهم الأول عن علي بسبب من السيد فاطمة لأول عهد أبي بكر وإكراه بعض الصحابة الذي كانوا مع علي على بيعة أبي بكر، فكانت لهذه الخصومة والمداهنة. لعل الاتصال انقطع، تعاود الاتصال أبو عمر. الصوت غير واضح. نعم. نعود شيخنا دولي من الأردن، أخ مراد. أخ مراد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، تفضل. أحبك الله يا شيخ عثمان. أحبك الله. سماحة الشيخ فضيلة الشيخ، ما تعليقكم حول المناظرة التي جرت بين حسن فرحان المالكي والشيخ إبراهيم الفارس في قناة وصال، وهل كانت معزلة أم مناظرة؟ والسلام عليكم. شكرا أخي مراد، شكرا. شيخنا آخر تساؤل كان من أخينا مراد من الأردن، يقول: تعليقكم على المناظرة التي حدثت يعني مع حسن فرحان المالكي ومعاوية. لم أرها فلا أستطيع أن أعلق عليها، سمعت عنها فقط. شيخنا حقيقة قبل أن نختم، أخينا أبو نواف من العراق، أعتذر إبقائك على الخط طويلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، يا مرحبا، تفضل. حيا الله سماحة فضيلة الشيخ عثمان السمير، نحن من أرض العراق، من أرض الفتن. اليوم الروافض يا فضيلة الشيخ يمسكون بزمام الحكم، وكما تلاحظون يقتالون رجالا حتى الذين شاركوهم في السياسة يوما بعد يوم. ماذا يريدون منا؟ فضيلة الشيخ لو تسمع كلام الرافضة وهم كيف يتكلمون على أم المؤمنين عائشة، يقولون إن عائشة كانت تمارس الرضاع الكبير، ويذكرون رواية في فتح المنعم في شرح صحيح مسلم لموسى شاهين لكن الجزء الخامس صفحة 122: ومصيبته وعائشة، ويقولون أن عمر رضي الله عنه كان يدعو إلى البول وواصل لأن ذلك أحفظ للدواء، لأن عمر يقولون كان مابون، كان يستطيع دماء الرجال كما مكتوب في طبقات ابن سعد. وعمر ومابون يا شيخ يا عثمان الخليل، هل أن رموزنا كانت هكذا؟ عائشة كانت ترضع الكبير، وعمر كان مابون، وأبو بكر الصديق كان يلوط بعمر. جزاك الله خير يا أبو نواف، أشكر لك مداخلتك. أبو نواف أشكر لك مداخلتك وحرقتك على رموز أهل السنة، وجزاك الله خير على هذه المداخلة الطيبة.